Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Une autre séance pour entamer un exercice du cours du statistique. تمرين في الإحصاء. بالنسبة لهذا l'exercice نحاول نقراوه. L'histogramme ci-contre représente les âges de 150 employés d'une entreprise. يعني هنا اش بغا يقول لك هنا هاد التمثيل المبياني أو ديال بالأعمدة ديال واحد 150 عامل في واحد الشركة. إذا حاولوا تركزوا على 150. إذا أول حاجة السؤال الأول كومبليتي لو طابلو سي ديسو، يعني هاد الجدول اللي تحت نحاولوا نعمروه. إذا أول حاجة عطينا هاد لاج كيتسمى كاركتير. إلا كانوا هنا عندنا نيميريك، هنا عندنا ديزانتيرفال. إذا ما يتسماش ان كاركتير ولكن كيتسمى ان كلاس. بعد كيكون عندنا بحال هاد اج اونتر 20 و 24، ولا كيقدر يقول لك مثلا بحال هكا الانتيرفال 20 و 24، اما هكا شيا سوبيريور إيكال 20 انفيريور ستريكتومون 24، اما إذا هذا هو لا كلاس. اما إلا كان غير عدد مباشرة مثلا 20 30 هكا كيتسمى ان كاركتير. هما عطاونا هنا لو سونتر دو كلاس، يعني مركز الصنف. هاد لا كلاس كتسمى بالعربية الصنف. إذا نديرو هنا الصنف، وهذه مركز الصنف، هذا كيتسمى لو سونتر دو كلاس مركز الصنف. إذا هنا في الأول عطاونا 22. إذا هاد 22 من جابوها؟ دارو 20، غنديروها هنا. إذا نشدو 20 بليس 24 وديفيزيو باغ 2 وعطاتهم 22. إذا ها هي 22. نفس الشي غنديرو 24 بليس 28 سيغ 2 غتعطينا 26. بنفس الطريقة 28 بليس 32 سيغ 2 غتعطينا 30. إذا كتلاحظو أننا كنمشيو من 22 ل 26 ب 4. إذا بحال كتمشيو ب 4 بلا ما تبقاو تكترو الحساب. إذا 34 38 42. هنا ما كنديرو والو. إذا هذا هو كيفاش كنلقاو مركز الصنف أو السونتر دو كلاس. نشوفو دابا ليفيكتيف أو الحصيص، كيتسمى بالعربية الحصيص. إذا بالنسبة الحصيص ديال هاد لاكلاس الأولى ما بين 20 و 24، ما بين 20 و 24 عطاتنا اش كتلاحظو هنا؟ عطاتنا 12. ما بين 24 و 28 عطاتنا 30، هاهي كتلاحظوها 30. ما بين 28 و 32، ما بين 28 و 32 ها كتلاحظو هاهي عطاتنا 45. ما بين 32 و 36 عطاتنا 36 هاهي. ما بين 36 و 40 عطاتنا ما بين قلنا ما بين 32 هاهي لاحظتوها هي 36. ما بين 30 أو ما بين 36 و 40 عطاتنا 21، هاهي فيناهي. إذن هاهي 21. وما بين آخر حاجة ما بين 40 و 44 عطاتنا 6. إلا جمعنا هاد 12 بليس 30 بليس 45 بليس 36 بليس 21 بليس 6 إذا 150. هي هاد كيتسمى ليفيكتيف توتال. هاد 150 راه هي ان ليفيكتيف توتال. دابا غندوزو
ليفيكتيف كيميلي. كيفاش كنلقاو ليفيكتيف كيميلي أو الحصيص المتراكم؟ الحصيص هادي المتراكم. الحصيص المتراكم إذا هنا عندنا جوج غنخلوها جوج، هنايا غنديرو جوج بليس كنديرو بليس جوج بليس 30 هي 42، 42 بليس 45 عطينا 87، 87 بليس 36 عطينا 123، 123 بليس 21 غتعطينا 144، و 144 بليس 6 غتعطينا 150. لاحظتو خصنا في آخر حاجة كنلقاو 150 هو التوتال. إذا بقى لينا البورسونتاج. البورسونتاج كي كنديرو ليه نحاول نوضح لكم هنا. إذا بالنسبة للبورسونتاج كنشدو ليفيكتيف هادي ونقسموه على ان. إذا هنا مثلا عندنا ليفيكتيف شحال عندنا جوج. On va diviser 12 par 150 ونضربوها في 100 وتعطينا. إذا شحال تعطينا هنا؟ تعطينا 8%. إذا هنا غتعطينا 8%. بنفس الطريقة غنشدو 30، هاهي غنشدو 30 ونقسموها على هاد 150 ونضربوها في 100 غتعطينا 20%. بالنسبة للآخر بلا ما نطولو غتعطينا 30%، وكاينة 24%، وكاينة 14%، وكاينة 4%. ولا جمعنا هادشي كلشي 8% بليس 20 بليس 30 خصنا نلقاو 100%. هادي لا توتال. هادي بالنسبة للبورسونتاج. بالنسبة للونغل، اللونغل كندوزو من هنا لهنا كنضربو في 3.6، يعني كنشدو 8 في المية، يعني هاد 8 نضربوها في 3.6، يعني 8 فوا 3.6 اش غتعطينا؟ غتعطينا 28.8 دوغري. إذا هاد 28 غنديروها هنا 28.8 دوغري. نفس الطريقة غنشدو هاد 20 ونضربوها في 3.6 غتعطينا 72 دوغري. بالنسبة لهنا 108 دوغري. بالنسبة لهنا 86.4 دوغري. بالنسبة لهنا 50.4 دوغري. وبالنسبة لهنا 14.4 دوغري. ولا جمعتو هادشي هاد الأعداد كلهم خصنا نلقاو 360 دوغري. غتقولو لي علاش كتفيدنا هاد الألفا؟ هاد الألفا كتفيدنا بغينا نرسمو مخطط القطاعي، يعني على سيركولار. وهاد ليفيكتيف كيميلي باش كيفيدنا باش نخرجو هاد لا ميديان، يعني كل حاجة كتفيدنا بحاجة. إذا نحاولو نشوفو لا دوزيام كيستيون. إذا ها البخومييغ، إذا دوزيام كيستيون. Deuxième question, quel est le pourcentage des employés qui ont strictement moins de 36؟ كون مثلا ما خرجناش هاد لالين كاينة طريقة، ولكن هنا ديجا خرجنا هاد لالين. إذا غنشوفو strictement inférieur 36 فين هما؟ إذا هو من هنا، من هاد البلاصة حتى لهاد البلاصة، هادو كلهم أسفل قطع من 36. شي inférieur strictement 36. إذا غنشدو هاد البورسونتاج هذا بليس هذا بليس هذا بليس هذا ونحسبوهم. إذا عندنا 8 بليس 20 بليس 30 بليس 24، وهادشي غيعطينا شحال؟ غيعطينا 50 58. إذا هنا عندنا 82%. إذا هذا هو الجواب. كون مكناش مصايبين هاد البورسونتاج خاصكم ديرو غتشدو هاد ليفيكتيف، يعني هاد ليفيكتيف 12 30 بليس 45 بليس 36، يعني شحال غتخرج لينا؟ هي 123. غنقسموها على 150 فوا 100 غتعطينا 82%. هادي الطريقة. هادي كون مكناش مخرجين البورسونتاج ديال هادو في هاد لالين. ندوزو لا تخوازيام. La troisième, calculer l'âge moyen d'un employé de cette entreprise. L'âge moyen ou bien que tu la moyenne. L'âge moyen
أو لا موين اش كتساوي لينا بصفة عامة؟ كنشدو بما أن هنا عندنا الكلاس كنخدمو بالسونتر دو كلاس، هادشي لي قلنا نخرجو السونتر دو كلاس. بالنسبة إلا كان عندنا كاركتير كيكون هنا نيميريك ماشي مشكل، لكن هنا عندنا السونتر، عندنا اون كلاس خاصنا ديما نخرجو هاد السونتر دو كلاس لخرجنا. يعني نشدو هاد 12 أو 22 ونضربوها فاش؟ نضربوها في ليفيكتيف ديالها في 12 ونبقاو غاديين بليس ندوزو عاوتاني ندوزو لفانتيس ونضربوها في ديالها فانتيس فوا 30 وكنبقاو غاديين بليس وكنبقاو غاديين حتى كنكملوهم. إذا عاوتاني عندنا 30 فوا 45 بليس 34 فوا 36 بليس 38 21 بليس 42 فوا 6. يعني درنا كاع، يعني كنشدو كل سونتر دو كلاس نضربوه في ليفيكتيف ونقسمو هادشي كامل على 150. إذا لا مويان غتخرج لينا 4668 sur 150 غتخرج لينا 31,12. هي لاج مويان دي زومبلوي. بالنسبة للكاتريام، كاتريام ديتيرميني لو مود. إذا نفس الطريقة اللي غنديرو هنا أون، كنقولو أون لو بلي كون إفيكتيف. شنو لو بلي كون إفيكتيف هنا؟ لو بلي كون إفيكتيف غنحاولو نديرو واحد اللون آخر باش يبان ليكم. إذا شنو لو بلي كون إفيكتيف؟ غنمشيو لهاد الإفيكتيف هذا غنقلبو على لو بلي كون هنا هو 45. دونك لو بلي كون إفيكتيف إي 45 qui correspond qui correspond aux classes. Une classe correspond, نديرو اللون عاوتاني باش توضح لكم الصورة، correspond à cette classe هاي، correspond à classe 28 l'âge 32. إما ديرو هكا ولا ديرو 28 32 على ستاد انتيغفال. إذا correspond à cette classe. إذا دونك كنقولو دونك لو مود اي إما ديرو هكا ولا هكا. Voilà pour la quatrième question. Pour la cinquième question, déterminer la médiane. La médiane الطريقة اللي كنديروها كنقولو أول حاجة قلنا ان سور دو إتيكال ان. شنو هي ان؟ هي 150. إذا 150 سور دو سي 75. 75. إذا كنكتبو واحد الجملة هنا ليفيكتيف cumulé plus grand ou égal à 75. اي كنمشيو نقلبو عليه. شنو هو؟ كيقول لي شنو هو ليفيكتيف كيميلي، يعني شنو هو الحصيص المتراكم الأكبر أو يساوي من هاد 75 اللي لقينا. كنمشيو لهاد النوبة ليفيكتيف كيميلي، ها كنقلبو على اللي كبر من 75 أو كيساويه. كنمشيو عليه كنمشيو كنلقاو 12 42. لا إذا كنلقاو غندير واحد اللون آخر باش نفرقو ما بينات. إذا كنلقاو 87 كوريسبون أوسي à cette ميم كلاس. هنا جات حالة خاصة، بعض النوبات كيكونو بحال بعض النوبات مكيكونوش بحال. إذا أي 87 كي كوريسبون أو كلاس 28 أج 32 ولا كما قلنا لكم أو لاندي بحال هاكا الانتيغفال. دونك لا ميديان
8 28 اج 32 ولا كما قلنا نكتبو 28 الانتيفال بحال هكا. إذا هذا هما، وكتلاحظوا أن لا ميديان جات ما بين 28 يعني بين 28 و 32 ولا إلا شفتو لا مويان عندنا 31.2 تقريبا راه كيكونوا خاص يكون تطابق ميكونش اختلاف. فوالا نقدر نضيف لكم واحد السؤال آخر، يعني كيفاش نرسمو سميتو هذاك المخطط القطاعي أو سيركيلار. هذاك سيركيلار نحاول نمحي هادشي ونكملو. إذا بالنسبة للسؤال السادس دياغرام سيركيلار ومخطط قطاعي، اش كنمشيو لهاد الألفا هادي. الألفا في الأول عندنا 28.8، إذا كنحاولو نرسمو مثلا واحد الخط بحال هاك، وكنشدو هذاك النص دايرة كنخدمو بها، وكنحاولو نعبرو من هاد الخط ونقلبو على 28.8 يعني قريبة 29 درجة. غنلقاو هنا. إذا هادي هي الأولى. ونديرو ان نوتر كولور مثلا بحال هاكا، كديرو لي كولور ندوزو عاوتاني ك 72 غتجينا مثلا بحال هاكا. إذا هذا بحال هاكا لا كولور. تقدر تكتب هنا لا كلاس مثلا، تقدر تكتب لا كلاس مثلا هنا 24 28 بحال هاكا. تكتب في الآخر في الأولى اللي درنا ليها، شوف الطريقة اللي تعجبكم. بالنسبة للأولى درنا هنا لا كلاس 24 كتبقاو غاديين ندير لنا كولور، نحاولو نديروها 3 ولا هذا. مثلا هاد لا كولور ندوزو 108 راه غتجينا بحال هكا. إذا هاد لا كلاس هي 28 32. كتبقاو غاديين ندوز عاوتاني أين نوتر كولور، نديرو مثلا هاد البلو، غندوزو 86 مثلا هي هادي. إذا هنا 86 فيها 32 36. نحاول نكملها معكم. ندوزو للنوتر كولور، نديرو مثلا لو جون. عندنا لو جون فيه 54 يعني كتبدا ديما تبدا من هنا، كتحط نص دائرة هنا وكتقلب على 50 دوغري، يعني هذه الزاوية 50 دوغري هي هادي. إذا هنايا عندنا 36 40. ندوزو واحد لا كولور آخر يكون واضح، نديرو هذا ديجا درناه، نديرو هذا. الأخرى راه هاد الزاوية اللي غتبقى هنا هي الزاوية هي 14 دوغري فيرغيل 4. هاد الزاوية هادي هي اللي كتتعلق بهاد الكلاس 40 44. فوالا الطريقة اللي كنديرو بها هاد الدياغرام سيركيلار. Allez, à bientôt à une autre séance.